القاهرة الساخرة الآسرة الهادرة الساترة السافرة من القاهرة الساخرة الظافرة صدى الهمس في الزحمة والشوشرة. عم سيد حجاب له قصيدة اسمها القاهرة، قال كل حاجة كل حاجة عن هذه القاهرة العظيمة، كل حاجة حلوة وكل حاجة وحشة، قال كل حاجة بحب، اتكلم عنها وعن ناسها وعن تفاصيلها. الشهر ده ذكرى ميلاده. يا عم سيد كلامك اللي قلته في قصايد، اللي قلته في أغاني، اللي قلته في مقدمة الدستور، كلامك اللي قلته في حكايات للأطفال، كلامك اللي عملته فوازير، كلامك اللي بقى تترات، كل كلامك لسه عايش بينا، كلامك القاهرة لسه بتحبه وبتردده حتى بعد رحيل. هنا القاهرة القاهرة القاهرة، هنا القاهرة الساحرة الآسرة الهادرة الساهرة الساترة السافرة، هنا القاهرة الساحرة الآسرة الهادرة الساهرة الساترة السافرة. مين اللي ما يحبش بطنك؟ بين غربتك في ديار أهلك وغربتك في بلاد الله. لو ضيق عندي الزهزهلك مش ترمي كله وتجري وراه. مين اللي ما يحبش فاطمة؟ بحبك بحبك بكل الحنان اللي فيكي، وأحبك بكل الجنون اللي فيا، بحبك بكل الحنان اللي فيكي، وأحبك بكل الجنون اللي فيا، وأحب الرضا سماحة فيكي، وأحب ابتسامة شهية خفية، وسلمت عمري أمانة في إيديكي، وعارفك حبيبة أمينة وأخية، وبحبك بحبك. ليه يا زمان ما سبتناش أبرياء؟ واخدنا ليه في طريق ما منوش رجوع؟ أقسى همومنا يفجر السخرية، وأصفى ضحكة تتوه في بحر الدموع. طير يا حمام الحمى تغري غيري مسيرك تمري، يا دنيا مهما تغري غيري مسيرك تمري، وبعد مري تسري نفس العفيفة الغنية. بفتح سراب قميصي للنسمة وللأماني، ونور فوانيسي واملى العالم أماني، بغني حبة وللنجم الملالي، دي الغنوة في قلبي شبة وطيرة في العلالي. كان
في واد اسمه الشاطر عمرو، وكمان كان في جده في شنبات. كان في واد اسمه الشاطر عمرو، وكمان كان فيه جده في شنبات. في معاد الاكل بأمرس عمرو، جده يقعد يحكي حكايات. أرجوز أرجوز إنما فنان نان، أيوة إنما أرجوز. ويا جوز يا زمان أنا كنت زمان غاوي الأرجزة طياري يا جوز. إنما لما الكف بقى إجمال بقى بص لشيء واحد أرى جوز. يلا بينا تعالوا نسيب اليوم في حاله، يلا بينا تعالوا نسيب اليوم في حاله. وكل واحد مننا يركب حصان خياله. ديرجن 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 ديرجن. ريم سيد حجاب الفنانة. أنا كنت بقول يا ريم إنه أعتقد أو شبه متأكدة أو متأكدة إنه أنتي بنت سيد حجاب كنتي أكتر حاجة حباها في حياته أكتر من أي شخص في الدنيا يعني. سلام يا رب. لا أنا متأكدة ده هو يعني هو أي حد كان بيكلمه كان طول الوقت بيقول ده يعني مش مخبي يعني.